اهلا وسهلا عم ابو سعيد، اهلا اقليم سعيد، يا اهلا وسهلا، يا اهلا وسهلا، يا اهلا وسهلا، اهلا وسهلا. تفضلوا تفضلوا اقعدوا جوا، تفضلوا. لك ليش جوا؟ خلينا هون، نحن مالنا غرب. اقعد هالكراسي بنقعد هون، اهليه بمحليه. طالما اهليه محليه تفضلوا لجوا، تفضلوا. مين جارنا ابو جدعان؟ شو بدي اذا قعدوا برا يعني؟ هدول ضيوف ولا عارفين؟ في ناس بدها تروح لهداك الصوب، ما بصير يقعدوا هون مثل الحراس. ايه موني ياكل على هيك جار بنوب. شو لا؟ لك ما تقولوا لا، خط الحنك. ايه قولي الله. لك شو طول بالك يا عمي ابو جدعان، هذا الضيف ولا عفيف، وإحنا لازم نكرمه ما دام عفيف غايب لانه عفيف صاحب البيت. ايه عليك وعلى ضيفك. شباب شوفي، ها؟ اف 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 العناء. قبل ما يطلع تقاعد كنا نرتاح منه 8 ساعات باليوم. عن مين عم تحكي؟ عن مين عم بحكي؟ مين غيره؟ عمك، جوز امك، في غيره دمه فاير. وينه ابي؟ ابوكي هو وعم يقتله، هاني اجى من وراه، مدري شو عمل له قام لحقه لهاني. لا معناها انا رايح اطلب الاسعاف. طولوا بالكم شو هاد؟ بطاطا مقلية.